اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض تورتة سهلة جدا ان شاء الله بإذن الله. التورتة دي هتعجبكم. اول حاجة كان معايا ربع كيلو من دقيق الاسبونج الجاهز، وكان معايا ربع كوباية مية وثلاث بيضات. واحط طبعا الفانيليا، انا بحط على كل بيضة بحط لها كيس من الفانيليا، وساعات بزود كيس، يعني هما 3 بيضات بحط 4 اكياس فانيليا بس علشان الزفارة، وتبقى الفانيليا بتخلي ريحة حلوة للكيك يعني. بس وبعدين بعد ما حطيت الفانيليا هحط معلقة صغيرة من محسن الجل، معلقة تكون مليانة يعني. بس وبعد كده هنضرب بقى كل المكونات دي كلها كده ببعضها. طبعا دي الاسبونج فيه كل المواد الرافعة بتاعته، يعني فيه البيكنج باودر وفيه كل حاجة. احنا ولا بنحط بيكنج باودر ولا سكر ولا الحاجات دي. احنا بنحط بس البيض والمية ومحسن الجل فقط لا غير، مش بنحط اي حاجة تاني في دي الاسبونج. بس طبعا بعد ما بتضربي الخليط ده كله كده مع بعض، بتقعدي يجي مثلا ربع ساعة او 10 دقايق او اكتر. تضربي فيهم، لونه بيفتح بيبقى لونه ابيض زي ما انتوا شايفين كده. اول ما توصلي للقوام ده يبقى هو كده جاهز معاكي. طبعا كان معايا الصينية مقاس 18، مش عارفة 18 ولا لا 16، مقاس 16. فحطيت بقى طبعا مبطنه الصينيه بتاعتي بالزبده، وحاطه ورقه زبده تحت في القاع بتاع الصينيه. وبعدين نزلت بالخليط بتاعنا وهسويه كويس. طبعا الفرن تكوني مشغلاه على درجه حراره 180. يكون اول ما تبدأي في الكيك تشغلي الفرن، عما تخلصي يكون الفرن يعني سخن كويس. وبعد كده هتدخلي الكيك بتاعك في قلب الفرن وتسيبيه ساعة الا ربع، وبعد كده هتلاقيه استوى معاكي وهيكون جاهز. في الوقت ده بقى صراحة انا كنت مستعجلة جدا، لان التورته دي جات لي في وقت انا ما كنتش فاضية فيه خالص. بس صاحبته بقى قالت لي معلش، ويعني عشان خاطره كده اعملها لي النهارده عشان عيد ميلاد ابنها وبتاع، فقلت لها خلاص ماشي. فقلت بقى يعني انجز وقت والكيك في قلب الفرن اعمل الكريمه، مش هستنى لحد ما الكيك تطلع من الفرن وبعد كده اعمل ايه الكريمه عشان الحق اخلص بس الايه التورته دي بسرعه. حطيت طبعا الكريمه، حطيت كوبايتين من الميه ونص كوبايه سكر، معلقتين لبن بودر، وكوبايه من كريم شانتيه الخام. بس وتضربي كل المكونات دي كلها كده ببعضها، وكان الكريمه جهزت معانا. في الوقت بعد ما خلصت الكريمه بعدها بشويه كده، فكانت الكيكه جاهزه زي ما انتوا شفتوها كده. اختبرتها معاكم، يعني السكينه طالعه ما فيهاش عجينه ولا اي حاجه خالص. شوفوا اللون بتاعها كان لونها جميل جدا. بس انا متعوده اول ما الكيك بيطلع من الفرن بقلبها، وبعدين بشيل ورق الزبده اللي انا كنت حطاه في القاع بتاع الصينيه. بس وبعدين هغطيها بالحله كده واسيبها لحد ما تبرد، بس علشان اعرف ان انا اقطعها يعني وازوقها كده. احط الكريمه عشان لو حطيتي الكريمه على الكيك وهي ساخن هيسيل معاكي وهيبوظ. اقل حاجه سيبيها لحد ما تبرد بس ساعه كده، وبعدين ابدأي اللي انتي تشتغلي فيها. بس هنشيل طبعا الوش بتاع الكيكه، هو بيبقى طري جدا وبتشال يعني بكل سهوله. بصي بقى هقطع الكيكه بتاعتي. كان المنشار بتاعي دي كان على درجه 8. فبصي انت بتثبتي المنشار بتاعك على الرخامه كده وبتمشي، والمنشار برضو على الرخامه، يعني مش بترفعيه علشان يطلع لك الكيكه كلها سوي واحد. الحته اللي هي اتقطعت معايا دي عادي خالص مفيش اي مشكله. هحطها برضو في الكيكه والكريمه، يعني هتداري كل الحاجات دي. يعني الحته اللي اتقطعت دي الكريمه هتداريها مش هتبان. بصوا الكيك كان لونه من جوه كان جميل جدا وكانت طريه جدا جدا. بصي بقى هبدأ اللي انا احط قطعه من حته من الكريمه صغيره كده، زي معلقه صغيره، على القاعده بتاعه اللي احنا نحط عليها الكيك، علشان لو حطيت الكيك كده على القاعده على طول فممكن تتحرك معايا وانا بزوقها. انما الكريمه اللي احنا حطيناها على القاعده دي بتمسك لي الكيكه، ما تخليهاش تتحرك ولا شمال ولا يمين. بس وبعدين بعد ما حطينا الكيك شربت الكيك بتاعنا بخليط اللي احنا بنشرب بيه الكيك زي ما قلت لكم كل مره. وبعدين هحط
الكريمة هسويها كويس بقى كده، هوزعها كويس على الكيك وهسويها. وبعدين هحط الطبقة التانية بعد ما اساوي الكريمة دي. انا بحط في التورتة دي 3 طبقات، لان ال3 طبقات دول يعني حلوين، مش طبقات رقيقة، لا طبقات يعني حلوة، السمك بتاعها يعني كويس جدا، علشان ما تبقاش عالية قوي زيادة عن اللزوم. فهم بحط 3 طبقات بس. اول ما بحط الكيك طبعا لازم تشربيه بالخليط بتاع التشريب اللي احنا قلنا عليه برضو. وبعدين بتبدأي اللي انت توزعي الكريمة بتاعتك. ممكن تحطي على الكريمة دي اي بقى مثلا فاكهة، اي فواكه بقى متقطعة عندك، لو انت بتحبي المانجا مثلا اي حاجة، موز او اي حاجة. مش عايزة تحطي مثلا فواكه، ممكن تحطي شوكولاتات، هتكون حلوة برضو. وممكن ما تحطيش برضو، هتبقى طعمها جميل برضو، مش وحشة ولا حاجة. طبعا حطيت بقى الطبقة اللي هي اللي بتبقى فوق دي، انا بحط الطبقة اللي هي بتبقى في القاع بتاع الصينية، بحطها على الوش. هي دي اللي هتبقى الوش بتاع الكيكة بتاعتنا، علشان تكون متساوية، ما تكونش فيها يعني حتة عالية وحتة ايه وحتة واطية بس. وبعدين هنحط بقى الكريمة، هنوزعها كويس جدا كده على الكيكة بتاعتنا. صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصي انت ممكن لو انت مثلا مش هتعرفي تتحكمي اللي انت توزعي الكريمة كويس على التورتة بتاعتك او الكيكة بتاعتك يعني، فممكن تحطي الكريمة في كيس حلواني او كيس بتاع تلاجة، وت وتوزعي الكريمة بالكيس حوالين الكيك كده داير ما يدور، ومن فوق برضو. وبعد كده هتسويها بس بالسكينة او سباتولا او اي حاجة متوفرة عندك في البيت تسوي بيها. هنحط طبقة كريمة كده تكون يعني ايه كويسة، ما تكونش يعني رقيقة. وبعد كده هنساوي طبعا الكريمة بتاعتنا. وانا كنت محضرة بقى نوتيلا بيضة، كنت مدوباها بزيت. يعني اي حاجة من النوتيلا البيضة او النوتيلا اللي هي الشوكولاتة، مش بدوبها او بمية سخنة او كده، لا بزيت بس، معلقتين زيت كده. وابدأي اللي انتي تدوبي فيه النوتيلا بتاعتك لحد ما توصلي للقوام اللي انت عايزاه. دي كانت نوتيلا بيضة، وانا حطيت عليها معلقتين زيت. وبعدين بعد ما فكت معايا وبقت بالقوام ده، حطيت نقطتين من اللون الاحمر اللي هو الالوان الجل بس. وبعدين قلبتها. وبعدين هنحط بقى، بصي زي خطوط كده او دربات كده نازله داير ما يدور حوالين التورته بتاعتنا. الحقيقه انا بعد ما حطيت الخطوط دي كده، قلت يا ريت كان كفايه اللي انا كنت استكفيت يعني بالخطوط دي، اللون اللي هو البينك ده، وما كنتش حطيت فوق. انا يعني مش عارفه، ما عجبتنيش اللي انا حطيت النوتيلا فوق كده. بس هي عجبت صاحبتها جدا، قالت لي شكلها جميل وطعمها برضو كان تحفه. بس انا لو كنت سبتها يعني بالخطوط دي بس، من غير ما احط النوتيلا فوق كده زي ما انتوا شايفين، متهيالي كانت هتبقى احلى. عادي برضو يعني، الواحد بيتعلم مش غلط يعني الواحد. بصي بقى، بعد ما طبعا وزعت النوتيلا كويس على الكيكه بتاعتنا، لازم ادخلها الفريزر اقل حاجه نص ساعه او ساعه، علشان النوتيلا دي تمسك كويس على الكريمه، واعرف ان انا اعمل الروزيتات دي او الوردات دي عليها كده داير ما يدور. لان النوتيلا بتبقى سايله شويه، لو انا حطيت عليها الوردات ديت في الاول كده بعد ما احط النوتيلا على طول، الوردات دي هتسيل معاها وهتنزل كده من على التورته. فلازم تحطيها في الفريزر الاول لمده ساعه كده اقل حاجه، مش هيحصل اي حاجه. وبعدين طلعيها، حطي الوردات بتاعتك. وبعدين بعد ما حطيت الوردات داير ما يدور كده من فوق، عملت برضو وردات صغيره كده داير ما يدور من تحت يعني بس. وبعدين جبت الكريز بقى، هحط على كل وردة من دي كده، هحط واحدة من الكريز.
صلى على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بس بعد ما خلصنا دي بقى هحط الكريسبي لونه ذهبي كده على الوردات اللي تحت، علشان بس يعني يغير لون الكريمة كلها تبقى بيضة كده، يكسر اللون الأبيض يعني. بس هنوزعها بقى على كل وردة كده، وبحط واحدة من الشوكولاتة اللي هي الكريسبي دي. بس كده يكون خلصت بقى الفيديو بتاعنا. تورته بصي اتعملت يعني في وقت قصير جدا، ما كملتش 3 ساعات بالكتير معاه في الكيكه وتزويقها وكل حاجه. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ ابرار. اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.